مثل ما وعدناكم فيديو جديد من قناتي MCMC العراقي. انا طالب، هي طالب game. كافي. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زين. وياكم اخوكم طالب من قناة طالب كرافت. رجعنا لكم فيديو جديد اليوم على لعبه ماينكرافت، وسوينا server انا ومستر حمود. هلا شباب، شلونكم؟ هلا هلا هلا، شوفوني يعني. هلا. طبعا شباب، هذا ال server بديناه من من الصفر. من الصفر، اي. فاتمنى الفيديو يعجبكم، شوفوا الفيديو للنهاية. واذا عجبكم لا تنسون الدعم، فجروا ام like. like like واشتراك بالقناة بالله عليكم. ويا الفيديو. يا طالب، تعال وراي وراي وراي. يلا امشي. وراي وراي، خلينا ندور موقع. هسه شباب لازم ندور موقع خشب. هذا خلينا نلقى خشب اول شيء. خلينا اصبر، نقف هنا. هنا طالب يا خشب. شباب، راح الم الخشب ان شاء الله. بابا عماله شنو نحش القاع حش. طبعا شباب، اذا تريدون نسوي حلقة شلون سوينا ال server كتبونا بالتعليقات. نسوي لكم طريقه عمل server بكل سهولة. شي شغله والله 10 دقائق. اي لا، اقل والله هواية. شي 7 8 هيك 9. شنو؟ 2. شوف شلون طالع شخصية له. لك بابا، شنو ايش عبالك بابا؟ حكومة فلوس. طبعا هاي لازم القى لها حل مع التصوير. طالب، لقيت موقع حلو. وينه؟ هناك هذاك. وينه؟ شلون موقع؟ ها؟ وينك؟ ياتني. وقف على البحر. شفت شلون موقع؟ هناك نبني البيات. بس اهم شيء ترى لنا شربايه سرير. وينك يا انسان؟ منا وراك وراك وراك، جيتك. وراك؟ جيتني؟ تشوفني انت؟ يا تجي. والله الموقع حلو. ابني قدام المي. وقف هنا، ترتبني هنا جنبه. ايش قد عندي؟ انا عندي 5 ترى. بس نبني بطين. طالب، ما اذا ترس به هنا تموت. اي لا، لا تخاف، اشتغل وحدك ديح. بالله عليكم شباب، فجروا ام ال like. امشي like. واللي يدعمنا لازم ويقول ويضغط dislike من هالسوالف، ترى والله ما يهمنا. يعني احنا بدايتنا حلوة ان شاء الله، اكو غير، اكو ناس تحبنا واكو ناس لا. طبعا اللي ما يحبنا شيء بغت يمه ويم اخلاقه. طبعا شباب، هي بس مو بس ماينكرافت راح نسوي، يعني نسوي كل شيء نلعب. اي اكو العاب هواية حلوة، server يعني تلعب اونلاين. اي خوش تشتغل ولا؟ دور لنا، دور لنا طليان. والله ما في هنا، خلاص طليان. طالب لا تروح بعيد طالب. وقف، خلينا نطفي شغله. خلصنا. اي بس لا وقف، لا الحمد لله ما وقف. طالب لا تحاول تطلع من ال server طالب، ترى من تطلع. خلينا نحلل، حلل. شباب رجعنا لكم، ترى ما والله ما رحنا شيء، يعني شغله ثواني، رحنا كنا شوية. هلا بيك حجي. يعني مشكلة صغيرة حليتها وجيت من ورا النت. رجعنا لكم شباب. هذا الدجاج ما يصير منه شربايه ولك؟ الدجاج ما يصير منه شربايه؟ وين مستر حمودي؟ هلو هلو مستر. هاي مستر هنا، سوستر فيستر مستر. اول هنا اول شيء ايش راح نسوي هسه؟ والله العظيم اذا مو ننام ناكل خرا اليوم. بس خلينا نسوي كم شغله. راح اسوي شيء، اسوي هذا فاس. مو مال فاس طالب، هسه يصبر جمع خشب. جمعت 40 وحده صارت عندي. انا 7 ما ايش قد. حلل انت، حلل. اوف يا دنيتي هون. طبعا طالب خوش يغني فد صوت عليه؟ لا لا ما غني. سويت هذا مال صنع. وينك؟ اوقف، خليني اخليه يمك. هلو شباب، رجعنا لكم بحلقة أخرى. يا حلقة استغفر الله. هو شو عصا؟ بطنش هو بحالة التراب. رجعنا طبعا، اني سويت حللت استكات، سويت وخشب واريد اسوي. لك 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 لك، لقيت مكان. اوقف اوقف بس خلينا ناخذ لك لك لك، المكان اللي لقيته بيه خشب بيقا. معلومة خطيرة. طبعا شباب، اغلبية الاشخاص يقولون اللعبة مربعات واللي يشوفها يعني يزوع مرات. كذب، كلام كذب، كلكم تكذبون. فد لعبة بيها حياة واقعية تقريبا هي، صح؟ صح، الغيم مربعات، القمر مربعات. الشمس مربعه، القمر. بس يعني حلوة اللعبة والله، واحد ما زعطت تقريبا. الله يسامحك. والله هنا راح ابني طالب. شو تقولون شباب؟ هذا الموقع حلو والدنيا ليلت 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 ليلت. خلينا نحلل. انا عندي ابني. والله تعال يمي. راح ابني انا. يمي يجي ابني. واحدة. يعني طبعا شباب راح نسوي بيت صغير هنا وننهي الحلقه، انه هاي يعني اول فيديو. اول حلقه، حلقة فقيره. فقير فقير. فقراء. نسميها ماينكرافت فقير. طبعا وهناك شغله ما عجبتني ان القمر جاي ينزل. حمودي. عيوني. نسويها ماينكرافت فقير اول حلقه. مو نزلت حلقة اسمها ماينكرافت mode الفقراء. طالب. طالب. وراح اخلص انت بعدك. ما بينا حيل نقوم نفلش. انت ايش تسوي؟ تعال من هنا من هنا يا ولد. اقف انا هسه، وصل انا وصل. اكوان شو شوف. لا لا لا، وقع وقع وقع. كاف حمود، ترى كبير كل سويت والله. هي هسه غرفتي انا ننام بيهن. كاف كاف، من هنا من هنا من هنا من هنا. من وين؟ يلا. لا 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 لا، ما يصير ما يصير، غلط. يلا منا. ايه شوية مشي لي، شوية مربع لي قدام. والله القمر يخوف. وخر يا اخي، وين واقف؟ خرب. ايش بيك ايش بيك يا ولد، ايش بيك؟ خليني اعمل. اوه لا طالب، هاي ما مسموح عليها. صير عاقل. كافي يا ولد. ها يا ولد، الدنيا ظلمت. والله ترى بيت شباب راح ننتظر الدنيا صبح ونجي ونرجع لكم. إيه، ظلوا لا تروح. هلا شباب، شوفوا طبعا طالب انقتل، قتله الزومبي. لا لا مو زومبي، ما اعرف شو اسمه، نسيت اسمه. creeper. لا لا، creeper ذاك ينفجر يا ولد. skeleton skeleton. skeleton. skeleton يا ولد. skeleton. skeleton يا ولد. skeleton، قتل طالب skeleton. وطالب ما نعرف من راح يطلع والدنيا ليل. وينك؟ ها طالب وين صرت؟ والله يا خيو انا ما بي ادري. طبعا شباب انا ضربون، شوف دمي نقص حيل، بس صعدت الى جبل زاخو. خليكم ويا الفيديو بلكي الله نشوف انه عمر شارة حيرة، وهذا بيتنا الجديد. صار مربعات. خليكم ويا الفيديو. وها شباب بعد الانسحاب عندما صعدت على هذا الجبل العالي هنا عندنا creeper، شو اسمه طالع؟ skeleton. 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 انسحبوا. هسه ايش نتنا هذا وينه هو المربع هذا الابيض، المربع الابيض ينزل. انا القمر ما القاه. وينه هو صدق؟ شو ماكو طالب. هذا بس نتنا راح يغيب، راح ينزل ينزل، إيه بس ينزل. خلوكم ويا الفيديو شباب، بتصير الدنيا نهار والله كريم. وهلا شباب رجعنا لكم بعد ما طلعت الشموسه، الشموسه الحلوة المربعه، نزل القمر الابيض المربعه. طبعا شباب طلعت الشمس هسه، هاي الشمس شو الشمس تطلع منه ولا القمر يطلع منه؟ والله ما ادري. يلا عادي ماكو اشكال، خلل فني باللعبة، عود انا اقول للشركة لهم. الشباب المهم هسه انا طالب ما ندله ولا هو يندني، بس احنا نفس البحيرة هاي، يعني عسى ان الله يتقبل دعانا ونلقي الاخوة لبعض. طبعا شباب اللي ال mod الخريطة ما اعرف شلون احطه بالتليفون، او حتى اعرف عندي برامج اقدر احطها، بس واللي يعرف mod الخريطة تتهكر لما نخليه. اي صح عندنا يعني بس تتهكر، فاللي يعرف خليه يقول لنا ويدز لنا اسم البرنامج وراسلنا عبر الفيسبوك، رابط صفحتنا في الفيسبوك اسفل الفيديو. خلوكم ويا الفيديو بس شوي، هذا الزومبي يروح ابن الزومبي. اخذت الاسلحة. طبعا شباب شوف واحد، وهذا ايش اسمه؟ سكيبر و creeper. طبعا انا عندي و creeper وسكيبر والزومبي هنا كان توه. كلهم لموا عليك. اي بالله العظيم. ما شاء الله. واذا جيت من انا اموت. قرب عني شوية يعني. خلينا نشوف شلون تدبر، والله كريم. نرجع لكم بعض الفيديو. عزا وسخام كل تنتظر حمودي بعد شو كلام خرا والله صارت. بعد شو راح ينفجر بابا. دير بالك. خلي احط هاي البيت منها مالي. بابا بعد شو راح ينفجر بابا علي بابا بابا. وينه؟ شوف الحادث. الله اكبر. راح اموت راح اموت. ما طق ما طق ما طق ما طق ما طق ما طق. لك بابا يا ما طق يفجر. وينه ما شفته. انت وين كنت؟ طالب شوف هذا لا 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 اخوك ابن عمك كان يا ولد. لحمني يا لحمني، خله اروح يضربني. طبعا شباب انا احب بهاي اللعبة بشغله، من اروح عليه انتحاري واقول له هيجي. شوف شوف شوف، يابا يابا يابا، لا لا لا، تعال تعال. كتني هسه من رسبنا لك. ها اندليت اندليت. انا ذكي خما طالب. شوف قبل شفت البيت ورحت. انا بس اريد يجي هذا skeleton. مو بيتنا طالب. ها؟ مو بيتنا. وراك وراك وراك، صار وراك وراك. من هنا. يروح من هناك من هناك من هناك من هناك صار. طبعا شباب تعذروني شوية مسح بالذاكرة عندي، رغم اني قلت لكم اندله بسرعة بس ما اندليت. الله كريم. خيرها بغيرها. الناس. والله شي ضربان ضرب. خلوكم ويا الفيديو. لا لا لا، لوف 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 لوف، شفتك شفتك. شفتني؟ اي تعال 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 يا ولد. وين؟ ماشي؟ تعال وراك يا انسان. وينك؟ وراك يا انسان. الو وين بيتنا طالب؟ الو بوسه بوسه تعال. هاي شوف طالب شلون يركض ركض، لك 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 طالب. واقف. طالب game. ترى حمودي لازم هذول يطلعون برا. طالب craft. نقدر نقتلهم. ها طالب طلي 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 لك هذا شو يطير؟ طالب طلي بجناحات والله. طالب طالب. يا ولد يا ولد دجاجه يا انسان. طالب طلي طلي. اوه صدق كذب. ها طالب تعال تعال عليه انتحاري، تعال تعال لا تخاف. ما ابغى انا يصعد على مود يحترق من نار جهنم ان شاء الله. جاك لقطك. 2-2 على 1. اريد انا على ابوه. دير بالك طالب، انهزمت خطيه وقعت طالب بالفخ. تعال اصعد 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 ابن الاوادم. طالب لك واحد ورانا، عوف عوف طالب. تعال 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 عوف طالب. تعال عوف طالب. قتلني لا بالله والله ومات. صراحة صعد. وانا الحمد لله اندليت البيت وينه، بس يعني ان شاء الله اي من هنا. بس خليه يصعد هنا هذا الكلب ابن الكلب الحاقد علي. تعال تعال. ترى ما يصير، هاي اول حلقة وهيجي. ايش بيه؟ ايش مدري غير هم. با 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 الخشب مصعد لي فوق لك، هذا ليش خشب؟ ايش مدري غير هم، اقول لك توازيتي مع ولد. وراد يضربني بصليه بس انا صعدت. ربك ستر. طب هو رسالة جفلت والله عبالي ضربني بصليه. خليكم ويا الفيديو بعد ما نحل هاي المشكلة الكبيرة. يا شباب انا ما راح اقطع الفيديو بين ما نلقى لنا حل okay السوالف. okay حب اسكت صور. والله شباب رجعت لكم يم الحصان هذا دبدوب دبدوب. ولك شنو ايش بيه ايش بيه؟ اسمع اسمع يا ولد، فعلها سواها والله، سواها الخغير سواها. هذا ثاني يضرب هذا معود علينا يا طلي طلي الحصان. ها يا حصان يا حصان. خليكم ويا الفيديو شباب. طبعا شباب شوفوني اني من جي creeper سويت يعني هواية هواية. بديت هنا اسوي ويضربني يوقعني، اسوي هنا يضربني يوقعني، اسوي هنا يضربني يوقعني، يعني هاي كلها تقريبا هاي هنا والله هذا وهذا وهذا كله سويناه. بالاخير عبرت بالمي وراح حقت يلا اسوي هذا العامود. تقريبا ايش قد كم بلوكه؟ 35 تقريبا بلوكه. يلا لا طالب ليش؟ ما اريد اشيل هاي جوا. عافية خوش تشتغل عماله. يلا خليكم ويا الفيديو بعد ما نكمل هذا البيت الحلو الجميل. طبعا الخشب شباب راح اقطع بين ما يصير هذا البيت. طبعا شباب راح ليش نقطع بيها هواي؟ شوف هاي اول حلقة. اي والله بصعوبة دا تتلم. اي والله خليكم ويا الفيديو. طبعا شباب الدنيا ليلت بس احنا طلع عندنا غلط بالبناء، فقلت الطالب قال هو المفروض، قال بس يعني احنا بعد بنينا والسيف ما عندنا حتى نشيل لا فاس لا اي شيء، ف خيرها بغيرها ان شاء الله. احنا عبالنا نسويها من جوا برج، كنا نبنيها برج. طالب وينك؟ طيب جوا طالب. طيب هاي شوية صعدة فوق على مود ما يقدرون يعبرون. اي هو هم مثلك صعدت منها ومنها. شباب خليكم ويا الفيديو. طبعا شباب شوف انتبهوا ويانا، creeper وكل شيء والدنيا ليل بالله العظيم ولا عندنا ادوات، ويعني والوقت صار يعني هواية هواية هسه صار حاليا 14 دقيقة. انا صار 13 ما عاد التقطيع. ايه والانترنت شوية عندنا ضعيف، واللابتوب مالاتنا شوية يعني انا ما عندي لابتوب وطالب عنده لابتوب بس ما يعني شلون تعال نحولها شوية صعبة. Minecraft. اي انتظرونا منا لمدة هالاسبوع نحط ال Minecraft، ننزل Minecraft على الكمبيوتر، فنقوم نسوي حلقات على الكمبيوتر وننشر لكم اكثر من ساعة وساعتين نظل نلعب، يعني حتى احتمال والله اذا الله سهل نسوي لكم بث مباشر. مو صح طالب؟ ايه. بس هاي الحلقة ساعدونا، يعني هاي هنا راح ننهي الحلقة. ايه. تنهي الحلقة هنا انه اي واليوم او بالليل احتمال او باكر ننزل لكم الجزء الثاني، او نطلع من غير، احنا عندنا سيرفرين، او نطلع من هالمكان او من غير مكان. ما شباب بالله العظيم لو بدينا نظل نلعب بس يعني هسه الوقت كلش يعني صار طويل، يعني يا دوب هاي راح ننشرها. نجيب اول حلقة. اي تحياتي لكم، كان هنا طالب. Game طالب كرافت CMC العراقي. لا تنسون الدعم بال like والاشتراك.